يا عاملين ايه؟ اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد. ادي الكنافه بتاعتنا، قصينها اهي شايفينها متبحتره اهي ومقصوصه، واخر حلاوه اهي مفرفره اهي. هنحط لها ايه؟ انا بقى طبعا عندنا حاجات بسيطه، زبيب وزداني وجوز هند وحاجات دي، اللي عنده بقى مكسرات وحر. وهنا فيها برضو حبه ايه سكر، وهنا في الكنافه برضو هنحط لها حبه سكر بودره اهو عشان يخلوها تحمر وتبقى حلوه. طبعا ايدينا مغسوله، هنقلب كده السكر قبل ما نحط عليها حبه سمنه. طبعا الايد مغسوله ونضيفه اهو، كل السكر كده يختلط بالكنافه اهو. طبعا كنافه فرفره هنحط لها حبه سمنه كده صغيرين اهو عشان ايه نقلبوها كده مع بعض، تكون شربت في السمنه بتاعتها والسكر. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. بنرص الكنافه اهي بتاعتنا اهي، شايفينها عامله ازاي؟ روعه. دلوقتي هنوريكم هنعملوا فيها ايه عشان ما تبقاش هايشه كده. عندك اي حاجه؟ انا عندي غطا الصاج، ده غطا كبير بينفع مع الصاج ده اهو. بعمل ايه؟ بلبس بيه الكنافه اهو. بصوا اهو ده اتك كده كده اهو، عشان الكنافه تلبس في بعضيها ما تفرطش اهو. شايفين ازاي بنيم الكنافة عشان ما تبقاش مبحتر؟ شايفين حبايبي ازاي؟ هنحط بقى المكسرات بتاعتنا ايا كان بقى انتوا امكانياتك في بيتك واللي انت عارفين. انا حبيت حاجات بسيطة جدا، سوداني على زبيب على سكر على جوز هند، احنا بنحبها كده. ساعات بعملها بالكاستر، بس قلت النهارده هعمل جلاش بالكاستر يبقى مش هعمل كنافه بالكاستر. بعمل كده مره كده ومره كده، هنعملوها مع بعض ان شاء الله. هنبتدي بقى نغطي السوداني بتاعنا اهو عشان نغطي بقى كلها. الكنافه بتاعتنا كلها اهي هنكبسوها دلوقتي كلها، اللي انتوا شايفينه الهايش ده كله هيتكبس. احلى صينية كنافه هتشوفوها مع بعضينا. اهو شوفوا الغطا بقى هيلبسها، بتاكلوا جامد اهو اهو. نضغطوا كده عليها جامد جامد. اي حاجه
حاجه عندك صينيه تانيه، صاج تاني، اي حاجه. انا بستخدم الصاج بتاعي ده في كل حاجه. شايفين كبستي ازاي كلها نزلت اهو اهو، شايفين؟ هنزقيها بقى سمنه كده عشان ما تبقاش ناشفه اهو. احنا كده خلصناها، هنشوفهم مع بعض ما يطلعوا. استنونا ان شاء الله. متنسوش بس تحطوا لنا قلوب ولايكات. والشربات بتاعنا اهو سيبناه يبرد اهو. كنافه بتطلع سخنه يا الشربات سخن، يا الكنافه هتبرد والشربات سخن، يا الشربات بارد والكنافه سخنه. هنرجع لكم تاني ان شاء الله لما نطلعهم من الفرن. اسيبكم فرقعتي اهي، الكنافه معانا اهي اخر حلاوه لسه طالعه اهو. هنكب عليها الشربات. سامعين الطشه؟ حاطين في الشربات حتة سمنة. اهي والجلاش بتاعنا اهو مقطعينه اهو اهو. نطلع لكم شايفين الكاستر بس عشان هو سخن سخن مش عارفه اطلع لكم. هنرجع لكم تاني هنطلع من زي رقات الفتشير اهو. طبعا لما تبرد تبقى حاجه تانية عشان هي لسه طالعه سخنه. شايفين الكاستر جلاش رقات اهو اهو، بس هو سخن. اما تبرد هتمسك نفسها وهتبقى احلى صينية جلاش بالكاستر. شايفين لون الكاستر حلو ازاي؟ ومعانا الكنافة برضو مش هنقدر نقطعها لكم عشان سخنة، سخنة برضو ملهلبة. شايفين شربت الشربات بتاعها اهو، شربت الشربات بتاعها وبقت اخر عظمة. شايفين طرية وجميلة. جربوا الحاجات بتاعتنا دي هتعجبكم جدا. الحلويات احلى حلويات لما تبرد دي هتبقى جميلة جدا. هتعرفي تطلعيها ويبقى كاستر ماسك نفسه على جنب.